بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى ناس؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ان شاء الله النهاردة هنبدأ الروتين مع بعض باختراع من اختراعات أمولة. بصوا بقى، الكيكة دي كيكة صحية جدا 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 وسريعة. ممكن تعمليها في المج اللي انا بعمل فيه ده، وتعمليها في الميكروويف، ممكن تعمليها في القلاية الهوائية، ممكن تعمليها في الفرن برضو سريعة، يعني هي سريعة. ممكن تعمليها في الطاسة على النار، يعني بس توطي النار خالص خالص وتغطيها من فوق، بس وشها بقى مش هيتحمر. تمام. هتعملي ايه؟ انا او هقول لكم انا عملت ايه. جبت بيضه واحده، وحطيت عليها فانيليا. تمام. وبعد كده جبت كوبايه زبادي، قليل الدسم بقى، خالي الدسم، كامل الدسم، يوناني، زبادي بلدي، اي زبادي عندك. دي كوبايه زبادي كامل الدسم عاديه خالص. هتفضيها على البيضه كده بعد ما تكوني يعني ربيتي البيضه كويس قوي كده بالشوكه. تمام. مفيش سكر، مفيش اي حاجه خالص اهو. لسه مش هحط سكر اصلا. انت بقى لو حابه تحطي سكر دايت حطي. حطيت هنا الزبدية مع البيضة وضربتهم كويس جدا جدا، قعدت اضرب فيهم كويس جدا جدا. وبعد كده جبت معلقة جوز هند مبشور. تمام. اهو، وقلبت كمان بالشوكة كويس. انت بقى عندك بروتين باودر حطي. انا عندي هنا بروتين باودر بتاع ابني، حطيت منه معلقة، قصدي سكوب بروتين. تمام. ما عندكيش مش شرط خالص، مش شرط خالص، بس زودي جوز الهند شوية. وحطيت شوية زبيب، قولي مثلا 10 حبات زبيب مثلا، او 7، او شوفي انت بس يفضل. يعني انا بحب، يعني انا عن نفسي احط 11 حبة، 10 بتاع 9 حبات، 7 حبات فردي يعني. تمام. وهنا شوية بيكنج باودر. مش هحط بقى سكر لان اصلا البروتين في جرام سكر، او في مش عارفه، مش عارفه في قد ايه، في كميه. هو ابني كان بيقول لي يعني في سكر. اهو افضلي قلبي كويس قوي بالشوكه. تمام. لحد ما زي تعمل زي الفوم كده. عندك المضرب بتاع النسكافيه، اضربيها بمضرب النسكافيه لو هو قوي يعني. جبت الطاجن الفخار ده، او مج طبعا زي ما قلتلك، او صينيه صغيره، او قالب كريمه، قالب اللي هو كريم الكراميل ده، اي حاجه. بس بصراحه الطاجن بتاعي ده طلع صغنن خالص. وشوفوا هي اتملت على الحافه ازاي. المفروض انا كنت اخد بالي وانقلها من الطاجن ده، بس انا لما عملتها بعد كده عملتها مرتين ثلاثه بعد كده، بقيت اعملها في طاجن فخار اوسع شويه. دهنته بس سمنه بلدي. ما هو انت بقى صحي، سمنه بلدي، زبده طبيعي، او زيت زيتون. تمام. او لو مش عايزه تدهني خالص ممكن تحطي ورقه زبده. وحطيتها بقى في القلايه الهوائيه وسبتها بقى ايه تستوي. ورحت هنا اعمل لي الديتوكس ده. الديتوكس ده اصلا انا شفت وفاء، وفاء مرات حمدي اللي هي قناه حمدي وفاء يعني، عامله المشروب ده. وانا بصراحه كنت بحب المشروب ده، بس جه عليه فتره تعب معدتي وبقيت ان انا اجزع منه، اللي هو القرفه والجنزبيل والكركديه وال اسمه ايه ده يا ربي، والفلفل الاسمر والليمون وخل التفاح عملته. تمام. شوفوا بقى هنا الطاجن فار ازاي. بس والله العظيم كانت لذيذه لذيذه فوق ما تتخيلوا. المهم المشروب ده بقول لكم ان انا عملته. وفاء عاملاه حلو قوي بصراحه، وشوفوها عاملاه ازاي. وخفيف بقى. ممكن تشربيه بقى بتلج. ممكن انا عملت البراد وسبته لما هدى وشربته زي ما هي قالت، فنجان 2 دافيين. وبعد كده لما برد بقى بقيت احط عليه تلج واشربه ساقع كده مع الكيكه دي. عظيمه عظيمه والله العظيم، كانت لذيذه قوي. شايفين؟ والله يا جماعه روعه، جربوها هتعجبكم جدا جدا جدا. عملت بقى الكيكه بقى كده واكلت وفطرت يعني بيها الحمد لله. ورحت بقى علشان اجهز الغدا. انا طبعا فطرانه الظهر، يعني الكلام ده كان الظهر. الغدا بقى دسم دسم. قلت لكم طبعا ان انا جوزي مش حاب موضوع بقى الاكل الدايت والكلام ده فقلت بقى خلاص بقى، كبري دماغك واعملي لهم الاكل بتاعهم الدسم بقى الحلو ده. ولذيذ برضك يعني، هو بسمنه بلدي وبزيت زيتون برضو، بس ايه دسم شويه. فعملت لهم النهارده رز معمر مع بطاطس محمره مع بيض مسلوق مع سلطه. انا بعمل الرز المعمر ازاي؟ بغسل الرز طبعا. بدهن الطاجن سمنه بلدي. جبت هنا بقى يا اما زبادي، يا اما لا لبن زبادي. تمام. اللي هو الرايب يعني. يا اما زبادي يا اما لبن زبادي. تمام. وبحط قشطه
دي اللي انا بحطها دي قشطه. وكان عندي لبنه، بما ان احنا هنا بقى في لبنه بقى متاحه وسعرها متهاود يعني شويه، بحط كده على الرز واقلب اقلب، وشويه سكر وشويه ملح. تمام. وافضلي قلبي قلبي الرز كله قبل ما تحطي الحليب. قبل ما تحطي الحليب خالص انا بعمل كده يا جماعه. زبادي وقشطه و والسمنه، خلاص، وسكر وملح، سكر شويه صغيرين، والملح بتاعك الحدق بتاعك اللي انت بتحبيه اهو. افضل اقلب في الرز كويس جدا جدا وانت دهنه الطاجن طبعا. بعد كده بقى زودي الحليب بتاعك. انا مزوده الحليب ومش سخن، الحليب طالع من التلاجة عادي، حطيته على الرز. انتي حابه تغليه او تحطيه سخن عادي جدا يعني، بس انا بقى يعني هو طالع من التلاجة، مش هسخن بقى لسه واحطه على الرز وارجع ادخله سخن، لا، حطيت كله مره واحده. وبعد كده دخليه الفرن بقى، محطيه من على وشه بقى قشطه لو عاوزه، براحتك خالص يعني. انما انا حطيته كده كفايه قوي يعني، هو كده دسم كده كفايه. سلقت البطاطس وبرضك حطيتها لهم في القلايه الهوائيه، وحطيت عليها شويه من السمنه البلدي كده انها تتحمر يعني، رشه خفيفه كده. والبيض كمان قشرته وحطيته في طاجن كده عشان يفضل سخن، لاني هدخله واحطه في الفرن جنب الاكل يفضل سخن يعني، على بال ما جوزي يجي من الشغل. وهنا البوتاجاز كنت منضفاه بقى ومخلصاه والاكل جاهز. وده الرز والله العظيم في منتهى الجمال وطري قوي. رحت بقى اعمل السلطه اهو. والسلطه انا اصلا لما بعمل السلطه عادي عندي في مصر، او كنت بعملها هنا بعد ما جيت وكده، كنت بعملها وما احطش عليها غير عصير ليمون او خل. عصير ليمون او خل، مش الاتنين مع بعض. ما كنتش بحط ملح. فجوزي قال لي ايه كل ما يجي ياكل من السلطه مش حاطه ملح؟ انت مش حاطه ملح؟ ما فيها عصير ليمون اهو يا عم، ولازم حاجه حادقه وخلاص، بس في عصير ليمون مفيد، لازم ملح يعني ونحبس ميه والكلام ده. قال لي لا يا ستي حطي لي ملح. خلاص حطيت ملح اهو. وقسمت السلطه وما اخدتش منها، ما اخدتش بقى من السلطه دي اصلا يعني. وقلت بقى إيه اتغدينا وشطبت المطبخ وقعدنا بقى يعني، كل اللي نام بقى واللي قعد قعد. المهم انا كده كده ما بنامش، بحاول ان انا ما انامش، لان لو نمت بقوم عظمي مكسر وتعبانه. طلعنا بقى خرجنا يعني شويه كده، ساعه او ساعتين والله ما انا مش فاكره يعني، اخدنا جوله كده شويه. تمام. رحنا قعدنا في الجنينه. هو جوزي حطنا في الجنينه وراح هو وابني مشوار ورجعوا، وانا وسوسو وموكا والبنات قعدنا في الحديقه. طبعا سوسو الغاليه قاعده كده جنبي ما بتقومش. انا يا جماعه ليه بلبسهم الحزام؟ عشان موكا بصوا يعني موكا يعني ايه اقول لكم ايه، بتقوم فجأة كده وتجري، بتقوم تجري فجأة. انما سوسو قاعدة جنبي، هي سوسو كده اهو، الحزام محطوط ولابساه في ايدي وقاعدة جنبي. لو انا قمت امشي بتمشي معايا، لكن طول ما انا قاعدة هي قاعدة. لكن موكا بقى اللي مرمطانة، كانت ممرمطة بنتي، راحة جاية راحة جاية. او كبرها سوسو تقوم من هنا تقعد هنا. المهم كنت عاملة ترمس قهوة سعودي، وكان معايا مقرمشات وشوية فستق وتمر، كنت عاملة جو كده يعني. ومعمول كان عندي برضو، اخدت شوية حاجات كده وقلنا نقعد اهو شوفوا، كل ما اكلمها قومي يا سوسو تمشي شوية مفيش فايدة. انما موكا اللي طايحة طايحة. بس كده قلنا حقهم يعني يتهووا شوية، بيقعدوا يا جماعة هنا بالشهور ما بيطلعوش برا البيت الا لما انا اجي انا وجوزي بقى ناخدهم نهويهم، انما هم قاعدين في البيت على طول، فصعبانين عليا والله. وبالنسبه ان انا نفسي اخدهم معايا مصر، نفسي والله خالص، بس مش الموضوع مش سهل، مش سهل ابدا. لازم انا اطلع لهم شهادات من وزارة الزراعة الصحة ولا الزراعة ولا مش عارفة ايه هنا كده، وحاجز في المطار ومش عارف ايه، مبالغ بالدولار، مش حاجة رخيصة. وعشان انا مثلا اجي جاية اجيبهم معايا برضك مبالغ في مصر. فانا بقول يعني في الاخر خالص خالص ابقى اخدهم بقى، ابقى اخدهم معايا مصر. شايفين فنجان القهوة ده ما تهنتش عليه، اتدلق عليا عشان انا كنت لابسة الحزام في ايدي. وموكا اول ما عبيته كده وبصوره لكم، قامت موكا قامت قايمه جري، قام مقلوب على رجلي. بس كده. فكان يوم ما شاء الله يعني. شايفين العيون اللي بتنور، شايفين؟ عسل عسل.
بس كده يا جماعة، وده كان اليوم بتاعنا النهاردة، يا رب يكون عجبكم. وفعلا موكا جت يا جماعة قعدت جنبي ولبست الحزام، وبعد كده دلقت القهوة على رجلي. والله العظيم كان يوم فظيع. طبعا طلعنا بقى، رحنا على سوق الحيوانات، جبنا لهم رمل وجبنا لهم دراي فود عشان ما كانش فيه عندهم حاجة بصراحة. وده سوق الحيوانات. وكان فيه قطط بقى كتير يا جماعة، قطط شرازي كتير في الشارع، وقطط والدة بقى شوفوا كبير قوي. بس انا معرفتش اصور عشان الناس كانوا رايحين جايين كده، فحركت بصراحة. بس كده يا جماعة، متنسوش بقى لايك للفيديو وكومنت حلو منكم، ومع الف سلامة.